لانه التعليق جنون. يا مجنون يا مجنون يا مجنون. وزين. ربي يهديك ان شاء الله، ربي يهديك ان شاء الله، ربي يهديك ان شاء الله. تطلع ولا نهبط؟ هيا هيا. نطيب الحواشم باش نهار عرسي نهبل هبل. هيا هيا. راني نقصر، انا ما قبحتش. لا، هيا هيا. راني جاي. لانه التعليق جنون. يا مجنون يا مجنون يا مجنون. التعليق وصف للمشاعر، التعليق مواكبة لأحداث المباراة. رجل لرجل، راح هرب، شد هرب، من هو؟ لكن وجل من لا يخطئ في بعض الأحيان والزلات إلى غير ذلك. Me convirtió la ولكن دائما أسعى لأن أكون في مستوى ذوق الجمهور الرفيع الكبير اللي يعرف الكرة. بالله عليكم، كيف لي أن لا أشبههم بالدوري الإنجليزي أو الأرجنتيني؟ No, please. لأن التعليق جنون. إننا نلعب المولودية وكأنها ريال مدريد. التعليق وصف للمشاعر. No, please. لن يزيدني إلا عزيمة وإصرار. يوسع. أي جنون هذا؟ No cobré nada, me dieron el dinero del bote. أتقبل النصيحة من الناصح. نصيحة لشخصيتك. شفت النصيحة تاعي كديرها، الطريقة تاع الرسالة تاع النصيحة تاعي ليه ما داهاش في عين الاعتبار. أتعلم من الحاسد الذي يزيدني، الله أكبر، نحو تقديم أفضل ما لدي. مواقع التواصل الاجتماعي عندما يذكرون ماجد العدوان، البعض يقول بأنه قال في يوم من الأيام ركلة ركنية من مكان خطير. En el Petriense. أبدا والله لم أتفوه بهذه الكلمة ولكن نسبت إلي. même pas ما يقولش حتى اسمح لي. باذن الله الجمهور العزيز اللي على راسي وحتى يتنمر راح وحده وحده يقول والله غير عنده الحق. انا يديني النيف، كي نسيبك تخسر، كي نسيبك تفسد، نجي ننصحك لا بعد ما تقبلش النصيحة تاعي، ولكن اني ننصحك. فمع احتراماتي يا صديقي العزيز. Ay, ya aborrecí la playa.